سلام ومرحبا بكم في فلوق جديد عندي في القناه، ومرحبا بكاع المشتركات الجداد اللي يلاه التحقوا بنا على القناه. كنبغي نشكركم على الثقه ديالكم وعلى الدعم ديالكم. كنغبر عليكم مره راه غير الخدمه وصافي. غنعاود لكم شنو وقع ليا في الصباح. غتشوفوا انني ما كايناش في داري وما كنفيلميش بالكاميرا، وغتشوفوا ان لا كاليتي شي شويه ناقصه، دونك غير قبلوا على هذا الفلوق كيف ما جا، باسكو والله ما معوله عليه نهائيا. الوغ اليوم الصباح كنت ما خداماش، قلت اجي نبروفيتي ندير الكاطو ديال العيد او ميم طون بارطاجي لا روسيت مع البنات وداكشي. وجدت لي لانغريديون، حطيت داكشي، قديت لا كاميرا، المهم داكشي فريمون وجدت فريمون كلشي، مي جيتي بريت انني نفيلميو هذا. ما علينا. جيت فاش حطيت لي زانكارديو هذا لقيت شوكولا نوار وشوكولا بلون ما عنديش. لبست جليلي مشيت خرجت غادي نمشي عند واحد مول الحلوه غير حدايا تما، نمشي نجيبو. خرجت سديت الباب واذا بيا اتفاجا انني ما هزيت السوارت ديال الدار. كانت ديك الساعات الوحده ونص، عرفتي بحال ضربتوني مشيت صرفيقه. اوغوزمون كو انا في مكناس مدينه ديال ماما وعائله ماما وداكشي، دونك عائلتي بارتو هنايا. عيطت لاكوزين ديالي قلت لها فين كنت في الدار، انا غنجي عندك بما يخرج راجلي من الخدمه، حيت ما غيخرج هو حتى 4:30 ولا 5:30. ما بغيتش اصلا نعيط لها باش ما نديرونجيش ولا هذا، غيسق جاي عندي وما عندها لاش صراحه. قالت لي شوفي راه انا لقيتيني كنلبس حويجاتي، راه غادي نمشي عند جداتي نفطروا مجموعين وهذا. ونيت كانت خالتي يلاه جات صافي 2 جوغ من ليطالي نشوفوها وهذا. قلت لها صافي يلا نتلاقاو عند جداتي. هي هذيك جيت عند جداتي، نيت شفت خالتي وهذا صافي. دونك قالت لي والله ما تمشيو تفطروا معنا هذا النير هذا، تسنى زعما يعيطوا حتى الراجل وهذا. قلت لها صافي ما علينا. هاد التيشيرت كنت لابسه من تحت الجلابه، عطاوني واحد السريوين لبستو. دونك فوالا هادشي اللي كيعصبني في هاد التليفون كيبقى يتبدل. المهم قبلوا على لا كاليتي صافي. دونك هانتوما غدوزو معايا فريمون هاد الفلوق بلا نويه. والله ما كنت ولا نفلوغي ولا نبارطاجي معكم هاد النهار هذا، باسكو سيتي اون جورني عاديه. انا كنت باغا نفيلمي حاجه اخرى، صدقت في حاجه واحده اخرى، مي معليش. المهم قبلوا على هاد النهار هذا. هادي رميساء بنت خالتي، بنت لاكوزين ديالي. اشنا شكون انا؟ جيجي الخايبه زوينه مكنصيه زوينه. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دونك غدوزو معايا هاد النهار هذا. توحشتكم بزاف وتوحشت نهز لا كاميرا. نخلي عليكم هاد العشر الاواخر ديال هاد الشهر المبارك بالصحه والسلامه، المزيد من العباده والمزيد ديال التقرب من الله ان شاء الله. ايوا صافي دونك خليكم معايا. الوغ هنايا خالتي كدير واحد التحليه، تقولنا شنو دارت فيها. شنو درتي فيها خالتي؟ هنا كون سيطرة الحليب فيه 3 ملفوحات ديال الصفر ديال البيض، 2 معالق ديال المايزينا، 2 معالق ديال السنيده على حساب اللي بغى الحلاوه. الحلاوه صافي. وكتفيضي شويه الحليب، تخليه غير شويه ماشي تيطلع، ومن بعد تخلطي صفر البيض مع مايزينا وسنيده وتكبيه فيها. وهذوك الطريفات اللي تما شنو تتحيديهم؟ طريفات الحامض هذوك رقاق كركياته كتعقد صافي. وكديريها في الكويسات، ومن بعد ديري فيها فوقها لي فخوي فريز بانان على حساب اللي عندك، وتكبي فوقها شوكولا فوندو. صافي هي وجدات. كتخليها شي شويه بحال خاتره، حيت غادي نخشيوها في الثلاجه وغتشد راسها مزيان. صافي هنايا غادي ندوبو الشوكولا مع شي شويه ديال الحليب باش يجينا هكا فوندو. حنا استعملنا هذا ديال الشوكولا ولي. صافي هي بدات خالتي كدير الفريز من الفوق، كتزوقوها باش ما بغيتو الا كتوي اللي عندكم في الدار. وغادي دير من الفوق شوكولا فوندو. هي كتجيب تقريبا بحال كريم باتيسير. هي بدات تتعقد دابا شي شويه. صافي كتدخلوها باش كتبرد. صافي وهي كدير فوق الشوكولا هذا راه كيبرد وكيولي حتى هو باش كيعطيكم داك الكروكو من الفوق. حنا بدينا كنحطو في الطبيله. جداتي مجدده. اول حاجه تبداي بها تحط المسافه بين هاي جداتي. انت مرات يزيد كوزان الثانيه. شنو تقولي للبنات امو؟ السلام عليكم. قولي السلام عليكم البنات. بركي العواشر. راه مكناسيه العواشر. العواشر صوموا وتعاودوا كل عام ان شاء الله بالصحه والسلامه وبالرزق والتيسير بنياتي. الله يعاونكم على وليداتكم، يا ربي. الله يعاونكم على سيدنا رمضان. امين. والله يعاونكم بنياتي، الله يحيينا ويحييكم العام الجاي ان شاء الله. كل عام ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. بجداتي راه مكناسيه مقعقعه. مبروك العواشر. العواسر.
مو شنو كيقولوا لداك اللي داير بحال الفخوماج داك البلدي شنو سميتو هذاك اللي بحال الفخوماج ماشي شنو هو نعرف الجبن ولا الزبن الجبن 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 هذاك الجبن الجبن ولا فوالا هو لو ديسير كيفاش كيجي فريمون شد راسو صافي. وهذه هي الطبيله ديالنا. وي لي شيري انا رجعت معكم عرفتي فريمون تقفلنا بالماكله بقينا كل الحمد لله والشكر لله. دونك فوالا خليناهم هما وحنا دابا غادي للدار. مي افون غادي ندوزو للكارفور ديال الحمريه باسكو جدتي ساكنه جوست اكوتي وخاصنا دي كورس. دونك قلنا ناخذ ندوزو على الكارفور باسكو فريمون قريب حداها. بعد ابخي نمشيو للدار داكو بصح سي بيزار يمكن مازال ما حالش كيحل يمكن مور التراويح بقينا كارفور ساد. ايوا صافي هادشي اللي كاين. دونك خليكم معنا حنا بقينا كارفور ساد وما عرفتش شنو غنديرو دابا. ا توت الوغ. الله لا راح قلت لكم فينالمون مشينا حتى شي بلاصه باسكو ديجا راجلي داير مع صحابو غيلعبوا كره اليوم ان شاء الله. اي دوكو غنمشيو وغنتعطلوا هذا. قلنا قلت ليه صافي المهم عطيتو داكشي اللي غادي يجيب حتى يكون راجع ويجيبو صافي. هادشي اللي كاين. دونك انا جيت فحال للدار نستراح. انا مول الفطور صراحه كنبغي نتكا صافي تما غير فطرنا وبدينا كنهضروا شي شويه. سيتي ان تري بون مومون صراحه. راكم عارفين لا فامي كتبقاو تعاودوا سورتو خاتك يلاه جات راكم عارفين صافي. هادشي اللي كاين. دونك ما كانتش شي حاجه زعما تري انتريسونت. ميم لو فلوغ سيتي فريمون تري سبونتاني. لي ريسيت اي سون با ايتي بريباري ولا شي حاجه. دونك داكشي اللي وجدو داكشي اللي قسم الله بارطاجيتو معكم. فوالا دونك سيتي ان مومون اغريابل باسكو داكشي مع جداتك لي كوزين ديالك وخالتك وكلشي صافي. هادشي اللي كاين. دونك انا جيت للدار غنوريكم غير جليبه هكا كيفاش كتجي باسكو كنت عواله زعما نصورها لكم في كارفور ولا هذا غتشوفوني واقفه غنوريكم كيفاش كتجي. فوالا ها هي فوالا كتجي شويه مخزانيه. درت ليه فيها هاد الشوشه هنايا والشوشه في القب كيما طايحي كتجي فريمون هكا واسعه مخزانيه راكم عارفين. انا كنت ثاني هاد لكم. وهي الطريزه. دونك لي كولور انا اللي اختاريت هاد لي كولور مع هاد التويب هذا سي لو لان. اختاريت هاد لو روز بيبي مع لو بلون مع لو موف باش يجيو هكا لي كولور صافيين صافي هكا. هي اللي تحبس مع البلاغه اللي كنت بارطاجيتها معكم خلصها من مروه اي صافي. هادشي اللي كاين. دونك توت لي بيرسون انتريسي على راسي ويني انني نعطيكم لو كونتاكت ديالها باسكو عارفه بزاف ديال الناس كيعانيو مع الخياطه وكلشي اللي فريمون كلمه يعني كدير معاك الوقت سي الوقت. الخياطه ديالها زوينه واخا سوا باليد سوا بالماكينه. وفوالا كتعطيها فريمون لو موديل اللي كتبغي. انا اللي اختاريت لو موديل وانا اللي قلت لها شنو دير. هي كتبروبوزي عليك مثلا طريزه ولا هذا وانت كتختاري صافي. مي لو شوا كيبقى ديالك وفريمون كتعطيك الخاطر وكلشي. هذا مكان. دونك غنمشي نبدل حويجاتي ان شاء الله باذن الله ونمشي لا سال دو بان ندير لا روتين ديالي ولا سكين كير وغنديكم معايا. فوالا رجعت معكم لا سال دو بان.
اليوم جبنا هاد الشيء كيف هادي قبل ما نبداو حتى شي حاجه. دونك غسلت يديداتي قبل ما نغسل وجهي. اليوم il faisait très chaud كان 38 في درجه الحراره، كان الموت ديال الصهد. دونك اول حاجه غادي نبدا بها غنحط بعدا لي برودوي اللي غادي نستعمل، نحطهم قدامي. انا ما كنت دايره فريمون لا ماكياج لا حتى شي حاجه، راه قلتها لكم فريمون في رمضان ما كندير حتى شي حاجه لوجهي، فريمون حتى شي حاجه. الا درت لو سوار كندير هكا ان بتي روج على ليفر، شي حاجه اللي فريمون ما بيناش ولا غير باش يعطيني لي ليفر ديالي شي شويه احمرين، وكندير هكا ان بتي فاراجو. مي اليوم فريمون ما دايره حتى شي حاجه. اول حاجه غادي نبدا بها وغادي نغسل وجهي بهاد لو جيل نيتوايون ديال دو باتي شوب، كنت ديجا بارطاجيتو معكم. الحبيبات او لا تيكستور ديالو كتجي فيها هكا واحد الحبيبات اللي رقاقين بزاف، او ميم طون كيقوموا لكم الوجه ديالكم، مي ماشي شي كوماج اللي غادي يبرد لكم القلب. ما غادي ناكل حتى شي حاجه، مي عندنا السحور ان شاء الله. دونك غادي نغسل سنيناتي. نستعمل هاد لو ماسك غومون تا هو من عند بادي شوب، كنت ديجا بارطاجيتو معكم في اون روتين دون اون شامبر دوتيل. هذا اللي كيعجبني فيه سي كو سي ان ماسك اي ان غوماج اون ميم طون، فيه لو ري اي لو جانجومبر فري. هاد الماسك اكثر من رائع، كيعطي واحد الاضاءه للوجه ديالك، فريمون كينقيه من الاعماق. كنديرو اون ا دو فوا بار سيمين، سي تري سوفيزون. كتحسي بان غران ديفيرونس بين وجهك بلا هاد الماسك ووجهك من ورا هاد الماسك. C'est vrai que les produits de Body Shop, oui, les chichouilles, c'est pas donné à tout le monde, mais qui a la qualité. Donc, quand tu lis le jour, quand tu mets chez l'air. Donc, غادي نخلي هاد الماسك يتربوزا في البشره ديالي pendant واحد 15 حتى 20 مينوت غران ماكسيموم، وغادي نرجع معكم باش نكملوا لا روتين ديالنا. انا اونتر طون غادي نمشي ندير شي فيديو ولا شي حاجه نتفرج فيها. اي فوالا دونك جو retrouve tout à l'heure. رجعت معكم بغيت لو ماسك ديالي نشف. دونك دابا غادي نحاول غير نقومي هكا بيديا شي شويه، باسكو كاينين واحد الحبيبات جو سي با واش غيبانو لكم داك لو جانجومبر اللي رقيق بزاف، دونك هو لو غوماج. مي سينو هاديك لا كريم اللي لاصقه في الوجه ما عندكملاش تحيدوها. دونك غير هادوك الحبيبات غنبقاو نديرولهم هكا باش تقوم علينا اولا تقوم علينا لابو ديالنا وصافي. ابخي نغسلو كلشي. فريمون وجهي كنحس به نقي، داك النقاء اللي من العمق جوستكم باللغه العربيه. المهم كنحس به فريمون نقي و فوالا. دونك إلي بري انني ندير لي كريم ديالي ويستافدوا ونستافد منهم سورتو البشره ديالي. حاجه غادي نبدا بها هو هذا لو سيروم ديال دو بودي شوب اللي ديما كنبارطاجيه معكم. هذا سي اون توري رائع بزاف بزاف بزاف، واحد الاضاءه كيعطي للوجه ناتوريل اي سي با بوسيبل، زوين بزاف. دونك واخا غويلي انا جو دي كو il mérite le prix ديالو. Après la crème hydratante anti-âge de L'Oréal, هذه مازال كنجرب فيها et je vais vous parler franchement صراحه هاد ان شاء الله très prochainement في واحد الفيديو غادي ندير لكم لي برودوي فيني ولي برودوي اللي عجبوني سورتو لي برودوي اللي ما غاديش نشريهم باش كوم سا نتوما تستافدوا. جو فولي جوست بروندر فريمون مون طون انني نجرب الحاجه ونعطيها الوقت ديالها، حيت بارفوا ما كتعطيكش لو ريزولتا في لو جور ميم ولا في لا سيمين ميم، سا برون ان بو بلوس دو طون سورتو هادشي ديال لابو. كتلاحظوا ناتوريل عند الباطو بعض المرات لو تريتمون ما كيرياجيش سور لو شون، دونك ça prend du temps. معروفه ان الجلده اولا لا رياكسيون ديال لو ريزولتا ديال الجلده كتستغرق واحد الوقت. دونك فريمون كناخذ وقتي في الحاجه باش نعطيكم لو روتور يكون هو هذاك باش تستافدوا حتى نتوما. ابري لو كونتور دي زيو ديالي ابيتويل هذا ديما كنبارطاجيه معكم. بريسك لا روتين ديالي راه ما بدلتهاش، كنحاول غير نبدل هكا لي ماسك لي غوماج ايتترا، كنحاول نفوكاليزي على ان برودوي حتى كنساليه وكنعطيه فريمون لو طون ديالو
وعاد ابخي كندوز لحاجه اخرى واخا كتكون عندي لو ستوك من حاجه اخرى ما كيعجبنيش نحلها فريمون كنبغي نشوف لو برودوي ديالو شنو التاثير ديالو على البشره ديالي واش زوين واش خايب واش حيت بعض المرات كتستغرقي 3 سيمانات عاد كيبقى يبان لك لو ريزولطا ان ريزولطا اللي زوين بزاف دونك سا ميريت انك تصبري واحد شي شويه صافي هادشي اللي كاين اون فوا كيفالو كوم سا كنكونو سالينا لا روتين ديالنا فوالا شو الاضاءه اللي كاينه في وجهي ما دارتيش شي حاجه فريمون غير لي برودوي اللي بارطاجيت معكم مي جو دي كو لو ميراكل اولا شنو نقولوا لها زعما لي في اللي عطاني فريمون هاد لا لومينوزيتي سي هذا سي اكستريم كي جاتهم بعدا غير بلون المهم سمحوا لي حنا في بلاصه دو بان هذا سي اون توري زعما الا كنتي كتقلبي فريمون على الاضاءه او الوجه ديالك يكون غلوي جو تو كونساي هذا دير شي 300 ولا شي 400 درهم بريسك مي سا ميريت سا فو لا بين صراحه زوين صافي دونك ما تنساوش تابعوني على الكونت ديالي ديال انستغرام فين كنكون بلوس اكتيف وكنهضر معكم وكنبارطاجي معكم بزاف ديال الحوايج كنبغيكم بزاف غنكون وصلنا لو فلوق ديالنا لو فلوق اللي كان تري سبونطاني فريمون بحال شي صاحبتي دوزات معايا النهار اي سي لو بوت ديال هاد لاشين ديالي كامله فريمون كنحاول نبارطاجي معكم جيهان ولا الحياه ديال جيهان تالكيلي بلا زواق بلا زياده بلا نقصان بلا حتى شي حاجه غبرت عليكم هاد الايام بحكم الخدمه كانت شي شويه شارجي مي فوالا غيان دو بلوس جايين فيديوهات اللي غادي نستافدوا منهم وغيكونوا زوينين وغيكونوا مهمين لكاع البنيتات ان شاء الله باذن الله ما تنساوش تابعوني على الكونت ديال الانستغرام باش تشوفوا الجديد ديالي قبل اليوتيوب كنبغيكم بزاف ما تنساوهاش ونتلاقاو من هنا الفيديو الجاي ان شاء الله sur ce je vous fais plein de bisous je vous souhaite une très douce nuit et à la prochaine inchallah bye bye